السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 من ليكزامان ناسيونال 2015 لا سيسيون نورمال. هاد ليكزيرسيس متعلق بلي نومبر كومبلكس، عليه 3 تاع لي بوين، ونبداو لا كيسيون الاولانيه على بركه الله. مزيان، هنا في لا ريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي ما غاديش ندير دلتا راكم كتعرفوا ليها. ندير معكم ميثود اخرى. On a z au carré plus 10z plus 20 6 égale à 0 si et seulement si. نحاول نلقى لا فورم كانونيك. هاهي z كاري، هاد هاهي بلوس، دونك غنحاول نكتب هاد الشيء الاولاني، نحاول نلقى شي ايدونتيتي روماركابل اللي تعطيني في ديك ا كاري بلس 2 ا بي تعطيني هادشي. دونك هنا خصني ديك الدو تاع ليدونتيتي روماركابل ها هي. دابا شحال هاد الدو هادي شحال خصها باش تولي 10؟ خصها فوا 5 وزاد ها هي. دونك هاد زاد ها هي، دونك زاد دابا هي اللي كتمثل عندي ا. غنحاول نكتبها لي على هاد الشكل هذا ا بلس بي لو تو او كاري. هادي راه هي ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. دونك دابا بلاصه ا راه كاينه زاد، هاد الدو ها هي. شنو هي ا؟ هي زاد. دونك شنو هي بي؟ بي راه هي 5. مزيان، دونك شنو خصني باش نلقى هادي؟ خصني هنا بلس 5 او كاري. ها هي بلس 5 او كاري. وشنو هي 5 او كاري؟ راه هي 25. دونك 25 شحال خصها باش تولي 26؟ خصها بلس 1. ها هي بلس 1 وما تنساوش ايكالا 0 سي اي سولمون سي. دونك هادي كامله من هنا حتى لهنا راها ايدونتيتي روماركابل. هي زاد بلس شنو؟ هي ا. دابا بلاصه ا راه فيها زاد، وبلاصه بي شنو فيها 5 لو تو او كار. وهنا هاد الان هاد الان اللي بقات لي غناخدها هي 1 او كاري ايكالا 0. مزيان، دونك الا رديتو البال هادي راه كتكتب على شكل اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. لا فاكتوريزاسيون تاع هاد لا فورم هادي ولا تاع هاد لا كونتيتي في اغرا ما عندهاش فاكتوريزاسيون، ولكن في السي حنا راه خدامين دابا في السي. هادي راه عندها فاكتوريزاسيون. لا فاكتوريزاسيون تاع هادشي هو اكس بلس اي ايكغيك لو تو فاكتور تاع اكس موان اي ايكغيك. نكمل على هاد ليكيفالونس هادي سي سولمون سي. دابا هادي ها هي اكس عندي، هادي هي اكس وهاد واحد هي ايكغيك. يا نعمي، دونك عطينا اكس اللي هي زاد بلس 5 بلس اي. شنو هي ايكغيك؟ ايكغيك هي واحد. دونك اي فوا 1 واخا ماشي نكتبها لو تو فاكتور تاع اكس اللي هي زاد بلس 5 موان اي. وشنو هي ايكغيك عندي؟ راه هي فوا 1. ايكغيك هي واحد. ما تنساوش هادشي ايكالا 0 حيت عندي هنا ايكالا 0 سي اي سولمون سي. دونك عطينا نحاول نسامبليفي واحد شويه. دونك عطينا هي زاد بلس 5 بلس اي فوا 1 راه هي اي لو تو فاكتور تاع زاد بلس 5 موان اي. هاد البرودوي كامل ايكال 0. دونك عندي لو برودوي ايكال 0. اش كاين هادشي؟ بان هادي ايكال 0 وهادي ايكال 0. دونك عطينا زاد بلس 5 بلس اي ايكال 0 و زاد بلس 5 موان اي ايكال 0. نحاول هنا نجبد زاد حيت قالوا لي ريزودر ليكواسيون. دونك خصني نلقى زاد شحال كتساوي. غتعطينا هي موان 5 موان اي وزاد ايكالا هاد 5 غتمشي لا تجي غتولي موان 5 وهاد موان اي غتمشي لا تجي تولي بلس اي. دونك لقيت زاد، لقيت لونسومبل دو سوليسيون بار سويت. لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون سي شحال لقينا من سوليسيون؟ لقينا جوج. غنجمعوها في واحد، هاد لي سوليسيون غنجمعوهم في واحد لونسومبل وغنسميها لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي. سميتها انا في هاد الحاله اس دون سي. و لوتر سوليسيون هو موان 5 بلس سي. باش تاكد بان هادشي اللي درتي هنا راه صحيح، شوفوا معايا لا كيسيون الثانيه.
قالوا لنا dans le plan menu d'un repère orthonormé direct O E1 le vecteur E1 donc عطاونا هنا la base ولا repère on considère les points A B C et oméga d'un fixe respectif ها هي A إلا رديتو البال هاد B هذه هي B عطاونا B هي موان 5 بلس I وعطاونا C هي موان 5 موان I وعطاونا تما اوميغا هي موان 3 إلا رديتو البال هادوك لي سوليسيون اللي عندنا الفوق سماوهم لتحت B و C نتمنى يكون مفهوم وواضح نمشي معكم دابا لا دوزيام كيستيون عطاونا هي موان 2 بلا ما نعاود نكتب داكشي ما نضيعش الوقت راه مكتوبيات عندكم تما مزيان نمشي لبتيتا قالوا لي مونطري بان داك الكوسيون راه ايكال اي اون بي مو اوميغا على ا موان بتيت اوميغا كتساوي اش غندير غنمشي نعوض دونك نعوض بي راه هي موان 5 بلس اي موان شنو هي اوميغا هي موان 3 ومع هاد الموان غتولي بلس 3 A هي موان 2 بلس 2 اي موان اوميغا بوحدها راه هي موان 3 مع هاد الموان تولي بلس 3 مزيان ودونك موان 5 بلس 3 راه هي موان 2 بلس اي كلشي على هنا موان 2 بلس 3 راه هي 1 بلس 2 مزيان دونك اش غندير هنا باش نلقى اي دونك نحاول نضرب في لو كونجوغ مزيان يلا عطاتنا هي موان 2 بلس اي شنو هو لو كونجوغ تاع الدينوميناتور هو 1 بلس موان 2 زي مزيان دونك موان 2 في 1 هي موان 2 موان 2 الموان مع الموان عطاتينا البلوس من اخر عطاتينا بلوس 4 اي اي فوا 1 هي بلوس اي هنا البلوس مع الموان هي موان اي مع اي هي اي او كاري اللي هي موان زان ومع هاد الموان هي بلوس 2 كلشي هذا عندي هنا لو نومبر كومبلكس فوا لو كونجوغ تاعو شحال كيساوي هي لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري مزيان دونك غتمشي لنا هاد موان 2 مع 2 هنا غتبقى لنا 5 اي 4 اي بلس اي راه هي 5 اي وهنا غتعطينا هادي 4 بلس 1 اللي هي 5 وغتمشي 5 مع 5 غادي تبقى لنا هي اي دونك بي موان بتيت اوميغا على بتيت 1 موان بتيت اوميغا راه ايكال هادشي اي لو نومبر كومبلكس اي اللي كيفيريفي لو كاري تاعو ايكال موان 5 نمشي معاكم لبتيت بي بتيت بي قالوا لنا اون ديدويغ لا ناتور دو تريونغل اوميغا ا بي مزيان on a d'après petit a شنو عندنا بي موان اوميغا على ا موان اوميغا ايكال اي دونك هاد لو نومبر كامل ايكال شحال ايكال اي مزيان شوف معايا شنو غندير غنمشي نشوف لو موديل دابا هادشي لاش دورت غنمشي نشوف شنو هو لو موديل تاعو وشنو هو لارغيمون تاعو مزيان دونك لو موديل تاع بي موان اوميغا على ا موان اوميغا ايكال لو موديل تاع اي
اي هذيك اي غندير هنا لاكولاد. وشنو اخر؟ و لارغيمون تاع بي موا اوميغا على ا موا اوميغا ايكالا لارغيمون تاع اي موديلو دو بي. مزيان. هنا عندي لو موديل تاع واحد لو كومبلكس على لو كومبلكس اخر، عندي الحق نفرق لو موديل. دوكا تعطينا هي لو موديل تاع بي موا اوميغا على لو موديل تاع ا موا اوميغا. وشنو هو لو موديل تاع اي؟ هو واحد. مزيان. اي هاد لاكولاد نقدر نقراها اي لارغيمون تاع بي موا اوميغا على ا موا اوميغا. هنا عفاكم ماشي ايكال كونغرو. اشنو هو لارغيمون تاع اي؟ إلا خديت هنا لو بلان كومبلكس إي راه كاينه هنا. بالنسبه لو بلان كومبلكس إي راه كاينه هنا. اشنو هو لو موديل تاع اي؟ هي هاد لا ديستونس هاد لا ديستونس راه هي واحد. دونك لو موديل تاع لو نومبر كومبلكس اي يقال 1. مزيان. وشنو هو لارغيمون؟ لارغيمون تاع اي وهو هاد بارمي لي زارغيمون تاع اي كاين هاد لونغلي. هاد لونغلي هي شحال؟ هي بي سور 2. علاش قلت بي سور 2؟ لانني درت في لو سونس بوزيتيف. دونك لارغيمون تاع اي راه هو بي سور 2. مزيان. دونك سي اي سولمون سي لو موديل تاع بي موا اوميغا هاد لو موديل غندير لهاد الجهه. دونك 1 فوا هاد لو موديل غيعطينا هو لو موديل تاع ا موا اوميغا. نعاود نكتب هاد الشيء. مزيان. دابا شنو هي هادي؟ هاد لو موديل بي موا اوميغا راه هي لا ديستونس اوميغا بي. وهاد لو موديل ا موا اوميغا صغيره راه هي لا ديستونس اوميغا ا. علاش؟ لان بي راه هو لا فيكس تاع البوان بي وعندي بتيت اوميغا هي لا فيكس تاع البوان اوميغا. وميم شوز هنايا. مزيان. شنو هي هادي؟ هاد لارغيمون هذا شنو كيمثل؟ هاد لارغيمون راه هو الميزور تاع واحد لونغل اورينتي هنايا. شنو هي بالضبط؟ هادشي اللي كاين هنايا من هاد بي موا اوميغا هذا راه كاين. هاد بي موا اوميغا راه كيمثل لا فيكس تاع واحد الفيكتور. اش من فيكتور؟ هي اوميغا بي. وشوف شنو درتها هي الثانيه. وهاد ا موا اوميغا راه كيمثل لا فيكس تاع واحد الفيكتور اللي هي اوميغا ا. مزيان. دوك غناخد هنا اوميغا. مزيان. وغنحط هنا ا. يلا شوفوا شنو ندير. عندي لا ديستونس اوميغا ا كتساوي اوميغا بي. دوك غنمشي هنا نكونستري واحد السيركل. دونك فين غادي تكون بي غادي تكون في هاد السيركل، حيت الا ما كانتش بي في هاد السيركل ما غاديش تحقق الكونديسيون الاولاني. دونك باش يتحقق الكونديسيون الاولاني خص تكون بي على السيركل. باش تكون اوميغا بي ما عرفتهاش فين كاينه اوميغا بي غتكون كتساوي اوميغا ا. نمشي للكونديسيون الثاني. عندي لونغل اورينتي اوميغا ا اوميغا بي راها كونغرو بي سور 2. دونك غنمشي لاوميغا ا الفيكتور اوميغا ا اللي هي هذه. هي اوميغا ا
وغادي نمشي في لو سونس بوزيتيف. علاش؟ لان هاد لونغر راها بوزيتيف، غنمشي في هذا هو لو سونس بوزيتيف، و لو سونس نيجاتيف هو العكس. غنمشي في لو سونس بوزيتيف بواحد لونغل اللي هي بي سور دو. الا رديتو البال هنا راه ما درتش هكا، غنستعمل هاد اللعيبات هادو باش نكونستروي ديك لونغل بي سور دو. مزيان، شوفوا معايا اش ممكن نقول دابا على التريونغل اوميغا ا بي. يلا اش ممكن نقول على التريونغل اوميغا ا بي؟ يلا اش ممكن نقول عليه؟ هاد التريونغل راه ايزوسي او ريكتونغل في هاد البوان اوميغا. دونك لو تريونغل اوميغا ا بي مالو اي ريكتونغل قائم الزاويه اشنو اخر و ايزوسيل بجوج. وفاش من بوا ديما ملي تقول ريكتونغل او ايزوسيل وحده فيهم، المهم ملي تقول ريكتونغل ولا ايزوسيل. دابا هنا عندي بجوج، ضروري خصك تقول فاش من بوا هنايا في هذا البوان اوميغا. نتمنى تشوفون مفهوم واضح. نمشي معكم دابا لا تروازيام كيستيون. La troisième question, قالوا soit dès l'image du point C par la translation T du vecteur U d'affixe 6 plus 4i. Donc on a أول حاجة l'affixe تاع U هو شحال؟ هو 6 plus 4i. وشنو آخر؟ et شنو هي دي؟ دي هي l'image تاع البوان سي بار لا ترانسلاسيون تي، وهاد تي راه الفيكتور تاعها هي يو. مزيان، نمشي لبتيتا. بتيتا قالوا لنا مونطري كو لافيكس تاع لافيكس دي. خدينا هنايا اي لافيكس تاع البوان دي سميناه بتيت دي. مزيان، قالوا لنا مونطري بان دي راه هو 1 بلس 3 اي. دونك اون ليماج تاع البوان سي هي دي. دونك اش غندير هنا؟ غادي نمشي نوتيليزي ليكريتور كومبلكس تاع ترانسلاسيون. ليكريتور كومبلكس تاع ترانسلاسيون هي هادي. ليكريتور كومبلكس تاع ترانسلاسيون هي هادي اللي عندكم هنايا. مزيان، هي زد بريم كتساوي زد بلس ا. دابا السؤال اشنو كتمثل ديك زد بريم؟ ما عرفتش واش غيبان لكم مزيان ولا لا، حيت الكتابه شويه صغيره. اشنو كتمثل هنا زد بريم؟ زد بريم هي شنو؟ هو لافيكس تاع ليماج. دونك هذاك اللي كنحطو هنا بوحدو شنو هو لافيكس تاع ليماج. دابا شنو هي ليماج عندي هنا؟ هي دي. اشنو هو لافيكس تاع دي؟ هو بتيت دي. دونك بتيت دي كتساوي هنا عطاونا زد، هنا محطوطه زد. شنو هي زد؟ راه هي لافيكس تاع البوان اللي درنا ليها ليماج. شنو هي البوان اللي درنا ليها ليماج في هذه الحاله؟ هي سي. دونك شنو هو لافيكس تاع البوان سي؟ هي بتيت سي. هنا راه غران سي بوان وهذا لافيكس لو نومبر كومبلكس اللي كيمثل البوان سي. وعطاونا هنا ا. هنا شنو كتمثل هاد بتيتا؟ هاد بتيتا شنو قالوا لنا هنا يو دافيكس بتيتا. دونك هاد الا هذا شنو كيمثل؟ هو لافيكس تاع الفيكتور. شنو هو لافيكس تاع الفيكتور في هاد الحاله؟ هو هاد 6 بلس 4 اي. مزيان، غير كملاحظه هنايا هذه هي ليكريتور تاع لوموتيسي، هي هاد زد بريم كتساوي اوميغا. مزيان، وبالنسبه للروتاسيون هي دي هي ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون، هي هاد.
مزيان. نرجع دابا نكمل. دوكا اش غندير هنا؟ نمشي نرومبلاسي سي راه عطاونا هي سي راه هي هادي هنا فوق موان اي بلس 6 بلس 4 اي. دونك موان 5 بلس 6 راه هي 1 وهنا موان اي بلس 4 اي راه هي بلس 3. دونك هنا لقيت دونك لا فيكس تاع البوان دي هو لو نومبر كومبلكس بتي دي اللي كيساوي 1 بلس 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معاكم لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا مونطري كو بي موان دي على ا موان دي راه كيساوي 2 بوي ديدوير كو لو بوان ا est le milieu du segment BD. نحاول نلقى هادشي راه كيساوي هاد لوكوسيون، نحاول نلقاه راه كيساوي 2. دونك نمشي نرومبلاسي بي. شنو هي بي؟ بي راه هي هادي بي هي موان 5 بلس اي بلس شنو عندي هنا؟ عندي دي. الدي هي هادي هي 1 بلس وردوا بالعافاكم لي بارونتيز راه ضروري. ا شنو هي ا؟ هي موان 2 بلس 2 زي موان دي. دونك نحاول نسامبليفي هادشي. خصني نلقى في الاخر 2 حيت قالوا لي تما مونطري بان هاد لوكوسيون كيساوي 2. دونك موان زا موان 5 موان زا هي موان 6 اي موان 3 زي هي موان 2 زي. هنا موان 2 موان زا هي موان 3 و موان 2 ولا 2 اي موان 3 اي راه هي موان اي. دونك اش غندير؟ غادي نمشي للفوق وغادي نفاكتوريزي ب 2. نفاكتوريزي الفوق ب 2. دونك الا فاكتوريزيت الفوق ب 2 هاد 2 هادي راه تاع هاد الكوسيون كامل. دونك شحال تبقى موان 3 موان اي على موان 3 موان اي. عدد على نفسه مشى. شحال يبقى لنا؟ شي بقى لنا 2. تقدر دير بارونتيز هنا الا راه ملي كنكتب هنا 2 قدام الكوسيون راه كنعني بها تاع كلشي. مزيان. دونك انا مونطريت بان دونك بي موان دي على A moins D égale à le nombre complexe de. اسمعوا ناخذ ورقة جديدة. شنو قالوا لي تما؟ اون ديدوير كو لو بوان ا راه هي الميليو تاع بي دي. اول حاجه بدا خصكم تكونوا عارفينها. اون ا هو الميليو تاع السيغمون بي دي. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ا بتيت ا. شنو كنقصد هنا ببتيت ا؟ هو لا فيكس تاع البوان ا. شنو كيساوي؟ لا فيكس تاع الميليو شنو كيساوي؟ كيساوي لا فيكس تاع هاد لي بوان اللي عندي هنا اللي هي بي بلس دي كلشي على 2. شنو كتمثل هنا بي؟ هي لا فيكس تاع البوان بي و دي هي لا فيكس تاع البوان دي كلشي سور 2. هذا هو نقدروا نقولوا الديفينيسيون ولا نقدروا نقولوا هذا هو الديفينيسيون تاع الميليو بلي نومبر كومبلكس. هذه هي لا بروبريتي. دونك باش نمونطري بان ولا باش نديدويزون تمايا بان ا هو الميليو تاع بي دي تاع السيغمون بي دي يكفي انني نلقى هذه. خصني نلقى هذه. الا لقيت هذه الا كانت هاد ليكيفالونس راه فري. الا لقيت هذه فري دونك هذه حتى هي غتكون فري. دونك نحاول نلقى هذه. الا لقيت هذه صافي راه جاوب. اون ا بي موان دي على ا موان دي راه ايكالا 2. هادي منين جبتها؟ راه لا مونطريناها في بتيت. هي اللي مونطرينا هنا. هي اللي مونطرينا هنا. مزيان. دونك واش خصني ندير هنايا؟
خصني هاد الأ نجبد هاد الأ شحال كتساوي. دونك غندير هنا بي موان تي كتساوي دو لو تو فاكتور تاع أ موان دي. دونك خصني نلقى أ. مزيان، دونك عطينا هنا بي موان تي تيكال دو أ موان دو دي. دونك عطينا هنا بي موان دي، وهاد موان دو دي غندير هادشي غتولي بلوس دو دي، هادشي كامل كيساوي دو أ. دونك هاد دو أ غتكون كتساوي، ونحاول نحسب هادشي. دونك ها هي بي، هنا دو دي موان دي راه هي بلوس دي. دونك أ كيساوي بي بلوس دي لو تو سور دو. دونك هادي فري ومشيتي في ليكيفالونس، دونك هادي فري يبويسكو هادي فري، دونك هادي غتكون فري. دونك A est le milieu du segment BD. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.